ذكريات وعشرة وحب كلمة بسيطة، لكني يبقى صايد الدماء ما هيش بسيطة. هيكي حتصير قريبة بين موافقة وكلمة لا، هيكي طريق سودا وبيضة واللي بينهن بقانا. شن صار لو قلت لا نحب شخص ونبيه، كان نظرات ما زلت معايا كملوا في رسمتنا. خلتني نقول انسى، خلتني نقول بعك خزي، خلت كل السيسان وكل الناس تعرف قصتنا. ما كانتش فكرتنا ولا كانت في الحسبة تكون، صدق كلام عليا وتقرر قرار في يوم. كنت نقول مستحيل نهون وهو اللي ليا، كنت نقول انت اللي ما عمرك ترضاها فيا. طلعت شمس قوية شففت مية عشرة، قصتنا ما هيش نادرة كيفنا 1110. ما تستحقش نشرح قبلك ونعيش بعدك، ان شاء الله نشوفك بخير بس اعرف عايش فيه وحدك.